رحنا يوم دكتور نبيل بشكر الاستاذ عزيز. شو نسوي يا دكتور نبيل؟ قالوا خلي الموافقه. المستشفى التركي مستشفى طفرة نوعية في عالم الطب تحدث في محافظة كركوك بعد تسهيل الأمور للشركتين التركيتين إلزي وهيرتز التركية. تم مباشرتهم بالعمل بتاريخ بالضبط 5/1/2021، ومدة العقد المنصوب ملحق عقد من وزارة الصحة 850 يوم. نسبة الإنجاز الآن 26%. العمل جاري بشكل متوسط. نأمل أنه تفتتح في الزمن الموقوت له لحاجة المحافظة لخدمات هذه المستشفى. كما علمتم قبل يومين دولة رئيس الوزراء افتتح مستشفى التركي في الناصرية، مستشفى متقدم جدا، وتقوم اليوم بدأت بالفعل تقديم خدمات لأهلنا في الناصرية. نأمل في المستشفى التركي في كركوك لما تحويه من أقسام نادرة حتى في العراق من تقديم الخدمات بأمس الحاجة إلى لأهلنا في كركوك. تكون استقطاب ليس للمرضى في كركوك، أيضا استقطاب للمرضى في المحافظات المجاورة. والطوابق هاي مجهزة بأحدث الأثاث الموجودة المتطورة حاليا لمبيت الأطباء اللي يشتغلون بالمستشفى. ونسيت أنا أقول الجزء الرئيسي يتكون من 9 طوابق. طبعا كل طابق اكو الاقسام اللي ذكرتها قبل شويه، بالاضافه الى مبيت المرضى. كل هاي المواصفات. وعندنا الجزء الاخير اللي يعتبر مهم ايضا، بنايه الخدمات. بنايه الخدمات تتكون من عده شغلات. المولدات الكهربائيه وتشمل اجهزه التبريد والتكييف، وبالاضافه الى معمل لانتاج غاز الاكسجين، وإضافة أجهزة لمعالجة المياه الملوثة اللي تطلع من المستشفى. طبعا هذا الشيء مهم، مو موجود بعد في مستشفيات أخرى.